كده يا حبايبي بعد البصله بتاعتي ما دبلت خلاص، انا دبلتها زي كده. عامله عندي خلطه اهي، توم على حبه فلفل. علي بس النار خلاص. حطيت حبه صغيرين مش كتير، وهقول لكم ليه. دي بقى التكات اللي احنا بنعملها بتبقى حلوه جدا في الخلطه بتاعتنا. هنزل بمعلقه كزبره تشوح معايا، وحبه بهارات، ومعايا حبه كمون. هقلب التوابل بتاعتي في الخلطه كده خلاص. هوسع كده في النص شويه، وهنزل معايا بايه النهارده؟ بسوسيس. سوسيس انا هوريكي دلوقتي، انا مرضتش اقطعه وسبت لك واحده عشان اوريها لك انا قطعتها ازاي. سوسيس انا قطعته كده، بجيبه كده شرايح كده. الوصفه بتاعتي دي ينفع اعملها بسجق، وينفع اعملها بكبده، وينفع اعملها بالسوسيس. بعمل جنبيها بقى شويه بطاطس مقليه، شويه سلطه طحينه، اي حاجه بتبقى جميله جدا معاها. عايزه تعملي جنبها شويه مكرونه لاولادك تمام، عايزه تعملي جنبيها شويه رز تمام، هتبقى حلوه جدا واكله مختصره واقتصاديه كده خلاص. انا قلبت شويه شوحته. هبدا انزل بايه معايا تاني؟ هنزل بمعلقه دبسي رمان. هنا الدبسي الرمان تحفه جدا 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 ليه، معلقه واحده خلاص. وهنزل بايه تاني؟ هنزل بالفلفل بتاعي، الفلفل على حسب ما انتي ما عايزه. خلاص. وانزل معايا بعصرة ليمونة، ومعلقة خل. ما تكتريش الخل. هقلب براحتي شوية. احط معلقة عسل اسود. ليه العسل الاسود؟ هنا العسل الاسود بيكرمل لي السوسيس وبيخليه بيديله نكهة حلوة، بتعدل المذاق بتاعه، وبتعدل الملح، الحاجات اللي احنا بنحطها والتوابل. تمام. نحط الملح بتاعنا. طيب ايه الاساسي عندي في السوسيس؟ الفلفل والبصل والزيت اللي هو الماده الدهنيه اللي انت هتحطيها، سواء سمنه او زبده او دهن او ليا. زي ما انا ما حطيت معلقه شويه دهن مع شويه ليا مع شويه زيت، بتوديه في حته تانية. شايفين السوسيس بتاعي شكله بقى عامل ازاي؟ طيب هحط ايه تاني؟ هنزل ب3 معالق او بصوا هما حبايتين طماطم. انا حطيت حبايتين طماطم مش كتير خلاص. دول حبايتين طماطم. هقلبهم كويس جدا. يلا اعملي لاولادك، واكله مش مكلفه، يعني اكله من 25 جنيه تقدري تعملي احسن اكله. وشايفه كميه قد ايه تقدري توفري وتعملي اكله كويسه جدا وجميله جدا. هغطيها بقى واسيبها تتسوى، وهقولك على التركايه الاخيره واحنا بنعملها. خلاص خليكم معايا. ايه بقى التركايه اللي احنا هنحطها؟ هنوسع كده الخلطه بتاعتنا بعد ما غلت كده ونزلت الميه بتاعتها، الطماطم والسوسيس شربها وكله شربها مع نفسه. يعني شايفين هي نطرت، مادام نطرت معايا الماده الدهنيه زي كده يبقى هي شربت الميه اللي هي نازله منها، الصوص اللي نازل منها. خلاص. هحط ايه معايا هنا؟ هنزل بمعلقه من الدقه صغيره. انا حطيت معلقه صغيره في الاول، ودي معلقه صغيره
في الاخر انا عايزاها كده تدي لها النكهه في الاخر، ما تكونش اتدبلت خالص وراحت معايا راح طعمها. خلاص. ايه اللي خلالي لون السوسيس بتاعي كده جميل؟ العسل ومعلقه دبس الرمان هي اللي خلت لي السوسيس بتاعي كده جميل. خلاص كده السوسيس بتاعي خلص، هناخده بقى ونشوف هنعمل ايه تاني معاه. يلا. وكده يا حبايبي السندوتشات بتاعتي خلصت. شايفين ما شاء الله عمل معايا سندوتشات قد ايه. انا عملت العيش البلدي وعملت البينو قدامك، اللي انت حباه اعمليه لاولادك واللي اولادك بيحبوه ياكلوه. بالف هنا بقى على قلوبكم وعلى قلوب حبايبكم وعلى قلوب اولادنا وكل حبايبنا. يلا بس هنقفل الفيديو بتاعنا. قبل ما نقفل الفيديو بتاعنا لايك وشير وسبسكرايب وكومنت جميل حلو منكم. بس ما تنسونيش بقى بدعمكم اللايكات الكتير علشان نقدر نرفع الفيديو ونوصله لعدد كبير جدا واسرتنا تكبر وعائلتنا تكبر ونبقى عيله كلنا واحده. خلاص يلا بقى اشوفكم في فيديو جديد ووصفه جديده واسهل حاجه وارخص حاجه اقتصاديه ان شاء الله. مع بعض هنوفر وهنعيش ان شاء الله حياه جميله وحلوه واقتصاديه. اسيبكم برعايه الله. مع السلامه.